ابو عباس، اول فقره بالبرنامج. نعم. عندنا الفقرة اسمها طوخ وامسح. اكيد اكو علاقات بحياتك. نعم. منو من الاسماء اللي تطوخ عليه ومنو من الاسماء اللي تمسحه من حياتك؟ طبعا اللي تطوخه راح يستمر بحياتك، يعني معتز بي، مشرف بي. نعم. واللي تمسحه انه انت لهنا وانتهينا خلاص. بس امسحه لا تقول يذكر اسمه. لا، لازم ذكر اسماء. بس اسم يعني ما يصير؟ ما يصير، مشكلة. براحتك. بالمناسبة طبعا الفقرة ملتزمة بشعره. بس اللي ببالي اللي يعرف روحه هو. ايه. هو يعرف روحه هسه من خلال الحلقة نشوفها، هو اللي ببالي راح امسحه. راح امسحه. زين، من رخصتك ابو عباس؟ شنو السبب؟ راح امسحه لانه يا ريت يعني ترفد لنا بسالفة من خلالها انه انت راح تمسحه. صار سنين وياه. سنين وياه يعني. صديق؟ لا، حبيب. جيد. اي حبيب بعد قوة. إيه. حبيب. حلو. ولا راح نعجب. حبيب. نعم. يعني الي حق حبلة ولا؟ كل الحق. لا صدق. والله العظيم. اي حبيب. تعبت علي، على مثل ما تقول شلون خلي سقيتها من دموع عيني، شو تالي ما ادري شنو. خلي راح امسح. يعني بس من رخصتك، التالي ما ادري شنو اريد افتهمها، والناس اللي تفتهمها شنو مثلا؟ ظل ما يشيل عليك التليفون، ما يخابرك، ما يسأل عليك. لا كان يعني مو اصلا التليفون مشيول، كان مشيول ما ينسد التليفون من الصبح حد ما ننام. ايه هسه شنو صار؟ هسه شو ما ادري، عندي شغل، ما بي شحن، طافي، اعذار، فلان يمي، فاشوفهم يعني. شو تقول له؟ شو تقول له؟ شو تقول له شاعرا؟ شو اقول له؟ والله ما شو اقول له. لا لا لازم هو الوجع يترجم شعرا. ها الوجع يترجم شعرا. انا شوية موتني بيت، بس البيت يعني كلش احبه، كلش كلش احبه. هو ارده مثل ما تقول ارده اقرا عليه. ترف خبرني بالترحال يا حان. الله. ترف خبرني بالترحال يا حان، علايم للوداع وياك. ترف خبرني بالترحال، بالمناسبة البيت مو لي حتى لا ينحسب. اها. ترف خبرني بالترحال يا حان، علايم للموادع بيك يا حان، شهود القلب وقت غروب يا حان، الك واشتد بي بالشوق. الله الله الله. عيوني الله. كل البلا من كان يا عيوني. والله صحيح. حياتنا اخواننا اهل خوزستان جميعا على طورهم الحلو. شتاوين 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 ما ادرب ضعن خلي شتوين ما ادري بضعن خلي شتاوين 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 او انه صاحت الوادي من الوادي شتوين ولا ولا وما لجلجت للنوم عيني شتاوين شتاوين جفان ومر على فراق. الله. جفان جفان ومر على فراقه شتاوين شتاوين شتاوين، وظن بالثالث يغربون بيا. الله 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 الله. فدور هذاك. اجاد اجاد. الله يخليك. اجاد.